السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا على بالكم باللي مشاكره افضل راجل في العالم، افضل راجل في العالم. والله شفت ال live تاعو والله لا خلعني، لا اله الا الله محمد رسول الله. الله يبارك. شو نقول لك كلمة والله، اسمعوا اسمعوا اسمعوا. اي حاجة يقدر يضيفها السيد هذا يقدمها la sûreté de wilaya. Voilà. غادي يهضر لكم على الماتش باللي غادي ندوه، اسمعوه. خاوتي sur ce تحياتي للناس وهران، ان شاء الله تكونوا قايمين بالالعاب تاع البحر الابيض المتوسط وتكونوا اجمل صوت. بحر ابيض المتوسط ولا ملف ولا بين deux matchs. تحية لكل الساهرين عليها من جماعة الامن على وهران والشعب الوهراني، الوهرانيين موت عليكم والسلام عليكم. وغدوه ما عندنا مباشر مهم جماعتنا اللي راهم يستناو تاع احنا تاع حكايتنا. هيا السلام عليكم وصافي. خويا حمزة غادي يقول لكم تاع حكايتنا، كان يقول لكم الكاميرون راهي في قطر، ايطو راهي يطلب باش نعاودوا المباراة، ما ندولهمش المباراة directe. وين راه الملف؟ وين راه الملف؟ وين راه؟ كاين، شوف كاين هذا مشاكره، مشاكره اللي دبر عليكم، على بالنا بلي دبر عليكم تدبيره، سلككم. شو هذا؟ هذاك بو كلبه، هذاك المخنث، هذاك بو لحية، مراد مازار، حتى بالماضي اللي قال كاين ملف ثقيل وقاسامه غادي يتحاسب، قالها ماشي انا قلتها، ما تقولوناش بلي راكم علاه راك تهدر كيماك، هو قالها. روحوا قولوا له انت علاه قلتها، ما تجوش عندنا حنايا، خاطش على بالك حنايا محقورين ونحقروا، محقورين ونحقروا، خاطش واحد قالها بيت تقلعوها باللي ما قالهاش، ومن بعد كي نهضروها تقولوا انت راك تهدر فيها. مراد مازار رئيس مكافحة الفساد العالمي قال لكم غادي الكرة الأرضية تنهز. راني عاقل، يعني قلت له يا ودي علاه نروحو الكرة الأرضية، ها ولي طيح لنا السكنة تاعنا ولا حاجة، هادي غير ملف حطو غير بالسياسة ولي الأرض تنهز. قالها وقال لكم كولوا المقرون ضروك. الله يجعل يخرج مراد مازار، يا ربي يخرج، يا ربي يخرج ويدير فيديو ويقول لكم كولوا اللحم مور العيد الكبير، شبعوا اللحم والبطانه ما تقيسوهاش، ديروها فوق الضاله وقيسوا عليها الملح، يعني في المستوى ولا عندك امك ولا جداك ولا باباك، يعني فرش له الحاف وزيد له البطانة وخليه يقعد مقابلك. البطانة ما تقيسوهاش، ملحوها وخلوها تيبس، ومن بعد تمشطوها، تجيبوا لها المشطه تاعها ومشطوها، بطوا داك الصوب تاعها وكلشي. انا نقول لكم انتم ما تعرفوش، غادي نقول لكم بالك غادي باربيكيو panique، بالك بالماضي يجيب لكم الشوايه يقول لكم بالشوا، من بعد نشوفوا مع قاسامه غادي يشوينا، بالك ذاك المخنث هذاك، بالك هذاك اللي قال لكم انا شت، قال لكم انا شت يلف شد زوج. شكون زوج؟ شكون زوج؟ كذبتوا على الشعب. انا بالك وليتو نتوما، انا والله لا اله الا الله ما نيف على تا واحد، راني نهضر على روحي. وين راه الملفات؟ حنا امناكم، وين راه؟ هي انا امنتكم، وين راهم؟ ضرب بالكم غير بالشيخ. ها ولا مشاكره قال لكم الالعاب الاولمبية. الالعاب الاولمبية مشاكره. شوف تاع الشيلي وقيله كيساجي، راك تشوف تاع الشيلي كيساجي، تاع الشيلي ساجي. عارف مشاكره تاع الشيلي طيارة خويا، ماشي كيما نتايا ما يعرف ما يعرف، شوف ما يعرف والو تاعنا لنا داير كي شكاره، يعني والله لا داير كي شكاره. راه عارف مشاكره تاع الشيلي. طاك طاك. ليكوادور قلعوها والشيلي تلعب. شوف تاعهم، شوف شاكرا تاع الشيلي، شوف كي ساجي شاكرا تاع الشيلي زعيم، دق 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 اقلب كلش. بصح احنا مشاكرة تاعنا خرج ولا يخرج الغنى، ومن بعد يهضر على وهران، ومن بعد يهضر على الالعاب الاولمبيه، ومن بعد مصر، بعد العراق، بعد يقول لك انا شاركت في الحروبات، انا شاركت. شحال من blessé، شحال من رصاصة رابدها من راولي، شحال من بازوكا رابدها من راولي، شحال يقولنا، شحال يقولنا. حمالك يا صاحبي، وانت خسبت الناس كاع كيف كيف ولا او انت اللي ما تبعك شي؟ نتوما راكم طايحين على دروك الناس هادو، يعني بطريقة غير مباشرة على طايحين على بالشيخ. علاه طايحين على بالشيخ؟ انا نقول لكم خاش بالشيخ ما بغاش يكذب معاكم، بالشيخ نافع للشعب، بالشيخ قال لكم راكم تكذبوا على الشعب، حرام عليكم. قال لكم كيف راكم تصوموا، انا عاقل عليك، قال لكم كيفاش راكم تصوموا، راكم تكذبوا. واليوم كاع لعبتوها طايحين عليهم. بصح اكبر كبائر الكذب فانيك في رمضان قعدتوا تكذبوا normal. شاكرا حلف على الكتاب تاع 60، هذو كاع داو دراهم، كي ذاك المخنث، كي ذاك بو كلبه، كاع داو دراهم، كاع داين دراهم من عندهم شاكرا، داو اموال من عندهم شاكرا، تلاقاو بيه وتلاعبوا وداو دراهم. قولوا لهم شاكرا يجبد على ذاك المخنث ولا يهدر ولا يجبد على بو كلبه، ما غاديش يجبد. صايي داو دراهم، غلطوه، قالوا له غادي نجيبوا لك الشعب. هو ما على بالوش بلي دوك الشعب اللي يشوفهم تاع assist، تاع ارتيتا. خاوتي خواتاتي روحوا شوفوا ارتيتا ما ضحكش mais محرز، هو ما على بالوش ارتيتا تاع ارتيتا برك. شو كيفاش بولحية ولي تحسب بلي راني طايقك، غادي يجيبوا لي ب les preuves. والله لا les preuves ساهلة، نعرف كي نرسلو، ما نرسلوش باسم احمد يا حسرة، ينطلقوا لك من الالمان ومن فرنسا les vidéos تاوعك يا واد المخنث، من الالمان ومن فرنسا ينطلقوا لك les vidéos تاوعك. قرب الشعر معايا انايا، هاكا نقول لك ماشي انا les preuves تاوعك غادي نجيبهم انا ونطلقهم لك من فرنسا ولا المان، وقضب بالشعر. والله ماني طايقك يا المخنث، ها والله لا ب les cartes تاوعك كلش، باش تعرف باللي الكلاب اللي كنت تربي فيهم يعضوك، الكلاب اللي انت كنت تربي فيهم غادي يعضوك، هما اللي يعضوك. يقول لك ايه، قال لك قيلنا ونعطوك شكاين. راك تشوف كيفاش مشاكرة كي شافك عافك، malgré كيما قال بالك راجل مشاكرة راجل، خاطر قال لي كي شفته عفته، قال لي كي شفته قدامي عفته. كانت مرا راكبة مع مشاكرة قالت له هذا راجل ولا مرا؟ قال لك جيب لي رجالة يوقفوا، انت جبت له 6، واحد داير les couleurs في شعره قوس قزح، قال لك هادو غير ديهم وروح في الاولى. وبان واحد داير بنقوش وداير شعرو صفر، هذاك واحد اوليلا ديتو للفيفا فما تصور فيه، ديرلو في فيديو وطلقتو في التيك توك، اوليلا ذاك المخنث هذاك. مشاكرة وين نستعرب بك، هاك نستعرب بك، والله نستعرب بك، نستعرب بك في يعني الكذب، نستعرب بك خاطر الناس امنوك malgré نصحنا. اودي قلنا لكم هذا يحلف يبكي كلشي يديره، غير الصح اللي ما عندوش، بصح الله غالب. الناس ولا الناس ماشي يتبعوك نتايا، تبعو حتى كوافير، تبعو واحد من الصباح هو يغسل في الكلاب، يجي في الليل يدير ال live والناس متبعته، تبعو واحد مخنث. وين راهم الماتش تعاود، هيا قولوا لنا وين راه الملف ثاقل، وين راه كاع صابه، وين راه بيت زنزلوا ال monde، وين راه mille، ولا يقول لهم 1000% partie تعاود، 1000% ال parti تعاود. وين راه؟